ملح. كان ما عندي ملح. راح انزل فيه المي واعطيهم تقريبا، وبدي اترك المعكرونه تستوي معي لمده 7 دقائق. مجرد ما استوت معي المعكرونه بالشكل راح اطلع فيها من النار واصفيها كثير منيح واغسلها بالمي الدافئ حتى تبرد معي. وين الملح؟ يوه بالنسبه للصف الاول راح انزل بمقدار 4 كوب من الرايق والزبادي، عليهم راح اضيف نص ملعقه صغيره من الملح بالاضافه لنص ملعقه صغيره من الفلفل الاسود وواحد ملعقه صغيره من النعناع المجفف بالاضافه لواحد ملعقه صغيره من الثوم المهروس. فلو ما عندي ملح راح اخلطهم مع بعضهم حتى شو تخلطهم مع بعض بكيفك، لانه انا ملوم. وينك عم يغلطوا عليني العالم وانا ساكتة. انا ما عندي ملح، والله كان عندي ملح، ما ادري وين حطيته، حق الله كان عندي ملح. وحق الله كان عندي ملح. كبسولي هيك ملحة. وردي بش ناحك ردي يا الله. هدول الدروج عندي كلهم بدهم تعزيل هلا. ممكن نكبس؟ كبسو المفروض تشغل اغنية بسيطة. مين؟ رما؟ رما عمري اكتبي لهم على انستغرامي، اكتبي لهم على انستغرامي يا روحي. وردي بجناحك ردي. حتى تلبس بادي مجرد ما استوت معي المعكرونه بهالشكل راح اطلع فيها عن النار واصفيها كثير منيح واغسلها بالمي البارده حتى تبرد معي تماما. بالنسبه للصف الاول راح انزل بمقدار 4 كوب من اللبن الرايق والزبادي، عليهم راح اضيف نص ملعقه صغيره من الملح
ممكن نكبس يا حلوين؟ ما في تكبيس بالمرة؟ بالمرة أنا ما عندي تكبيس. وهذا إنستغرامي، ضيفوني على إنستغرام يا جماعة. هذا إنستغرامي، ضيفوني إنستغرام. تكبيس وشير، اللي بيكبس حبعت له صحن مع كورونا يا بي. إنستغرامي ليكم سبت. ردي بجناحك، ردي ودوري على الدنيا ولفي. ام الامير يا عمري، في واحد عم يستفرغ، في واحد عم يستفرغ على امه، اكتموا لي يا ان شاء الله بيستفرغوا لك على عينك. شكرا على الورد يا ورد. انتو والله اجيب المايك، اجيت ما في حدا عم يخوض. ميل لك ميولي، ايل لك ايولي، وبسقيك فنجان قهوة، بعمل لك تبولي. اه منك يا غزيل، اه يا غزيل يا غزيل. تخبرين حياتي يا عمري، انتي سورية ايه؟ بالاضافة لنص ملعقة صغيرة من الفلفل الاسود. فلفل اسود يلا. واحد ملعقة صغيرة من النعناع المجفف، بالإضافة لواحد ملعقة صغيرة من الثوم المغروس. شغلة شغلة، حركة حركة، الآن براءة بسرعة بيحكي هذا، ما بيستناني أنا نعومة بسرعة، ما فيني يمشي بسرعة بسرعة. يا بلي يا أمي، شو مهضومة، حلاوة الجبن حمصية، حتى النهر سرقوه حموية، بس يجي داعم حموي رح أقول حلاوة الجبن والنهر حموي إيه، بس يروح بقول لكم حمصية. أنت مالك داعم.